عن جوزيه مورينيو، وانا طبعي ما بحب العصبية ابدا ابدا ابدا. انا عندي سؤال هلا، اكيد انا رح اكون بالتشكيلة الاساسية لخطة ريال مدريد بهذا الموسم صح؟ يا ابني طيب مانك شايفني عم بحكي؟ يعني مانك شايفني عم بحكي؟ اخراس اخراس، مانك شايفني عم بحكي ولك شلون بتقاطعني؟ احكي اخراس هلا احكي. ما انا سالتك يعني هل انا رح اكون اساسي بتشكيله ريال مدريد بهذا الموسم؟ اولا رح تلعب اساسي، ثانيا المواعيد الغراميه وروميو وجولييت هدول بدك تنساهم، ثالثا ممثلين كومبارس اوعى. ماشي ماشي. طيب واذا كانت مطربه يعني، لانه بصراحة في مطربه بعثت لي على انستغرام بس مالك شايفه معصب، خلص خراس. طيب وانا اكيد رح اكون بالتشكيله الاساسية صح؟ انت بالذات شايف اذا بشوفك عم تعمل لي هاي الحركات، يعني لما نكون خسرانين تعمل لي حركات 5 و7 ودوري ابطال و20 بدي كسر راسك. اهم شيء لما يصفر الحكم ما تعترض ولا تبكي ولا تصرخ ولا تعمل لي فيها انه عنصرية عم تسمع؟ لك يا شباب يا شباب انتوا ليش كل هالقد معصبين ويعني زودينها كثير؟ لا تعتلوا هم طالما انا موجود بالملعب، يعني خلص relax relax. وانا معه يا شباب، طالما هو متواجد بالدفاع فباذن الله نحن بكل مباراة رح نخسر ويندعس علينا. ولك اخراس اخراس. اذا نحن كنا بنص المباراة واخذنا ركلة جزاء بتخلوني انا شوطه، واذا سجلتها بنحتفل، واذا ما سجلتها بنكفي المباراة وكأن شيئا لم يكن. لا إذا هيك الموضوع فأنا مضطر إني انتقل للخطة B، والخطة B بتقول إني ربيكم واحد واحد. لك تعا تعا أنت بالذات، تعال قلك تعال.